طريقتها سهلة جدا. أهل الصين عندما يريدون أن يسألوا عن التاريخ والشهر أو الأسبوع أو اليوم، فعادة يسألون عن التاريخ والشهر والأسبوع معا، يعني 3 أسئلة في الجملة واحدة، نحو 今天几月几号星期几 今天 اليوم، 几月 ما هو الشهر، 几号 ما هو التاريخ، 星期几 ما هو اليوم. أوكي؟ هذه 3 أسئلة أهل الصين يسألون معا، لكن يمكننا أن نسأل على حدة. مثلا 今天星期几 ما هو اليوم. أوكي؟ أو 今天几号 几号 ما هو التاريخ اليوم. أوكي؟ أو 今天几月几月 ما هو الشهر. جيد؟ وإن تريد أن تسأل عن تاريخ أمس أو تاريخ غدا، 今天 اليوم، 昨天 昨天 أمس، 明天 明天 غدا، 明天几号，昨天几号，今天几号. فهذه هي القاعدة سهلة جدا. هذه الطريقة كانت للسؤال، والآن نتعلم الإجابة. هناك في جميع الأسئلة وجدت هذه الكلمة تشي، فعندما نحن نجيب فنحذف هذه الكلمة، يعني تشي نحذفه ونضع الجواب مكانها. أوكي؟ انظر 明天1月8号星期三，明天1月8号号星期三. أوكي؟ غدا يوم الأربعاء و8 من يناير، فوضعنا الجواب مكان تشي. مفهوم؟ ويمكنك أن تجيب على حدة أيضا. 今天1月 اليوم الشهر الأول. أوكي؟ أو 今天8号 تاريخ اليوم 8. أوكي؟ أو 今天星期三 星期三 اليوم يوم الأربعاء. فهذا هو الدرس. الحمد لله أكملنا الجزء الثاني أيضا. أتمنى أنكم فهمتم الدرس جيدا، وهذا الدرس سهلة جدا، لكن يجب أن تمارسوا كثيرا. وفقكم الله لكل خير. وفي الفيديو التالي إن شاء الله تعالى سنتعلم كيف نسأل عن الوقت باللغة الصينية.